في موجز أخبار اليوم، نتطلع إلى الارتفاع المثير للقلق في الوفيات المبكرة المرتبطة بأمراض القلب في إنجلترا، والتي وصلت إلى أعلى مستوى لها منذ عقد من الزمن. بالإضافة إلى ذلك، اكتشف تمريناً بسيطاً للسان قد يكون الحل للشخير هذا الشتاء. تابعونا لمعرفة المزيد حول هذه القضايا الملحة. ووفقاً لمؤسسة القلب البريطانية، وصل عدد الوفيات المبكرة بسبب أمراض القلب والدورة الدموية في إنجلترا إلى أعلى مستوى له منذ عام 2011. وفي عام 2022 يموت 80 شخصاً من كل 100,000 قبل سن 75 عاماً. وهذا هو العام الثالث على التوالي ارتفاع معدلات الوفيات تزامناً مع الجائحة. وفي الواقع، هذه هي المرة الأولى منذ ما يقرب من 60 عاماً التي يحدث فيها انعكاس واضح في هذا الاتجاه. توفي أكثر من 39,000 شخص تحت سن 75 عاماً بسبب أمراض القلب والأوعية الدموية العام الماضي، والتي تشمل النوبات القلبية والسكتات الدماغية وأمراض القلب التاجية. وهذا يعني 107 وفيات في المتوسط يومياً، أو ما يقرب من 5 وفيات في الساعة. يتزايد عدد الوفيات المبكرة الناجمة عن أمراض القلب بشكل مضطرد منذ عام 2014، ليصل إلى أعلى مستوى له منذ عام 2008. وتقول الدكتورة سونيا بابو نارايان، المدير الطبي المساعد في بيتشايف، إن بريطانيا تشهد حالياً أسوأ أزمة رعاية للقلب في الذاكرة الحية. لقد تضرر نظام رعاية القلب بأكمله، من الوقاية إلى العلاج، كما تأثرت الأبحاث المهمة أيضاً. إن تأثير الوباء والضغط على الخدمات الصحية الوطنية هو السبب جزئياً، لكن فشل الحكومة في التصرف بناء على العلامات التحذيرية على مدى العقد الماضي يعد عاملاً مهماً. ويحذر بيتشايف من أن الملايين من الناس يعيشون في ظروف غير مشخصة تعرضهم للخطر، مثل ارتفاع ضغط الدم، وارتفاع نسبة الكوليسترول، والسكري من النوع الثاني. بالإضافة إلى ذلك، فإن معدلات السمنة المرتفعة في إنجلترا هي سبب للقلق. تؤكد الدكتورة شامين غريفيث، الرئيس التنفيذي لمؤسسة القلب البريطانية، على حاجة السياسيين إلى معالجة الأسباب التي يمكن الوقاية منها لأمراض القلب، وتقليل قوائم الانتظار للحصول على الرعاية المنقذة للحياة، ودعم الاكتشافات العلمية. تعترف وزارة الصحة والرعاية الاجتماعية بالحاجة إلى مزيد من العمل وتسلط الضوء على مبادرات مثل استراتيجية الحالات الرئيسية وخطط جيل خال من التدخين. إنهم يستثمرون أيضاً في الفحص الصحي الرقمي لتناتشاس لتحسين الوصول إلى الرعاية الصحية. يمكن أن يؤدي فصل الشتاء إلى تفاقم الشخير، مما يسبب اضطرابات في نوعية النوم. تشير دراسة حديثة إلى أن الشخير يشتد في الشتاء بسبب عوامل مثل زيادة تلوث الهواء وزيادة الوزن. غالباً ما يحدث الشخير بسبب ضيق أو انسداد مجرى الهواء، ويمكن أن يكون أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم. ولمعالجة هذه المشكلة، يوصي خبير النوم مارتن سيلي بتمرين اللسان لمدة 30 ثانية. من خلال تحريك اللسان في اتجاهات مختلفة، يمكن أن يشعر المشخرون بانخفاض كبير في الأعراض. وتشمل النصائح الأخرى استخدام وسادة مضادة للحساسية، وتجنب منتجات الألبان، والنوم على جانبك، وأخذ حمام ساخن قبل النوم، والحد من استهلاك الكحول. يمكن أن يساهم الشخير في مشاكل صحية مثل مرض السكري وارتفاع ضغط الدم، وهو علامة تحذير رئيسية لانقطاع التنفس أثناء النوم، وهو اضطراب يؤثر على ملايين البالغين. لا تدع الشخير يفسد نومك بعد الآن. لا تنسى الإعجاب والاشتراك والضغط على جرس الإشعارات لتبقى على اطلاع دائم بأحدث محتوياتنا. شكراً للمشاهدة.